مرحبا بكم في فنلندا. اليوم اثنين و normalement اليوم عطله، يعني ما كاينش القراية وما كاينش الخدمه، mais واخا هكاك الدنيا زعما vraiment تقريبا خاويه، ما كاينش حس بنادم، الدنيا كتصفر. يلا دابا عاد شوية بدات كتبان شوية الحياه. ايوا again انا اللي مسافرة في هاد الاوقات، ولكن normalement هاد la période هادي ديال الكريسماس هنايا في فنلندا وفي l'Europe بشكل عام كتكون فيها normalement شوية الحياه، ولكن لاحظت بان les pays scandinaves ما فيهمش الحياة بصراحه. لا بغيتي فيهم الحياة خاص normalement تمشي لهم في الوقيته ديال الصيف. هذا ال market هذا اللي انا فيه ديال عشاق اللحم، جميع انواع اللحم، كاين اللحم ديال الدب، اللحم ديال الغزال، اللحم ديال الخروف، اللحم ديال ما شنو سميت الحيوان بالعربيه، ال moose، moose، الجاموس، الجاموس، عاد الحوت، surtout saumon، saumon، saumon everywhere، جميع انواع ال saumon. وثمنه هنايا of course رخيص مقارنة بال saumon اللي كتلقاو في بلدان اخرى، لان عندك هاد البلدان هادو النرويج وفنلندا راه المصدر ديال some of the best saumon اللي كاين في العالم. صراحة الماكلة هنايا vraiment زوينة في هذا ال market، ومزيان انهم دايرين للداخل لان الجو برا كما كتشوفوا راه لا يسمح انك تكون على برا. donc غادي نمشي نضرب دوره حيت ما فياش الجوع دابا، غنضرب دوره ونرجع لهنايا نتغداو ولا ناكل شي حاجه. بانت لي عندهم واحد la soupe زوينة ديال ال saumon و it's popular هنايا في فنلندا، مشهورة معروفه، donc غادي نجي نجربها هنايا. Mä tämä pitänyt keskustelua asiasta vastaus, että no voidaan me keskustella, mutta se on joka tapauksessa. دابا غادي نمشيو نشوفوا واحد الكنيسه، واحد ال cathedral اللي معروفة بها فنلندا وبالضبط العاصمة هلسنكي. صراحة l'architecture ديال المدينة ديال هلسنكي زوينة بزاف، عجبتني، كتحس بها authentique، كتحس بها اصليه، كتحس بها هي la signature ديالها. par contre مثلا كنت في ستوكهولم، عاد جيت من ستوكهولم، ما حسيتش بها عندها ديك la signature ديالها. داكشي علاش كنت وصفتها لكم في واحد الفيديو بانها بحال مدينة ما عندهاش روح نوعا ما. كما العادة باش نوصلوا لهاد ال cathédrale خاصنا نتسلقوا هاد الدروج هادو، وحنايا كنتسلقوا على وعدنا وسعدنا مزيان باش بحال يجيني الجوع باش نرجع لداك ال market ونتلذوا بديك الماكله الفنلنديه. okay وصلت. اوف منظر زوين، لا لا تستاهل تستاهل. بلاتي نوريكم qualité احسن. هذه هي la cathédrale ديال هلسنكي اللي غادي ندخلكم ليها تشوفوها معايا. By the way اليوم مع 5 normalement كاين بحال ماشي concert، لكن غير يغنيو لينا دوك الاغاني ديال الكريسماس في هاد الكنيسة هذه. نقدر نرجع ليها مع 5 حيت يكون فيها النشاط. سخونة. صراحة بنينة، vraiment بنينة، هذه سخونة. هاد la soupe هادي by the way خديتها ب 14 اورو، ولكن راها كبيره، يقدروا كاع ياكلوا فيها جوج الناس. واللي زوين هنايا هو انهم كيعطيوك الخبز illimité، يعني شحال من morceau بغيتي ديال الخبز كتاخدو كتديبيه في la soupe وكتاكلو بحال ما هكا. ال saumon ديال فنلندا. باش عرفتو la soupe عجبتني، لحست التبصيل، vraiment لحستها، ما خليت فيه حتى مليلتر ديال la soupe، ولكن صراحة vraiment زوينه. صحتي وراحتي. الا جيتو لفنلندا ضروري ضروري تجربوا هاد la soupe de saumon. واش قلت لكم بالله هذه كانت احسن soupe نشربها في حياتي. السعادة هي ملي كتاكل شي حاجة زوينه، شي حاجة كتلذذ بها كل خليه من الخلايا ديال الجسم ديالك. وقولوا لي كي جاتكم فنلندا، كي جاتكم هلسنكي، شكون عجبكم هنايا ولا السويد كيف ما شفتوا في ال vlog اللي فات؟ وانا دابا راني غادية لواحد la destination جديدة اللي غنشاركها معكم في فيديو جديد غادي ليها دابا نيت. راني كنتسنى في ال bateau يجي باش نمشي ليها، واللي غادي تكون الدولة رقم 25، يعني باقي لي دولة واحدة باش نكمل التحدي ديال 26 عام، 26 دولة قبل ما نكمل 26 عام. صراحة ما عرفتش هاد les vidéos فوقاش غنحطهم، نقدر نكون حطيتهم نقدر نحطهم حتى من بعد ما نكمل 26 عام، mais راه هادشي كامل تصور من دابا في عمري 25 عام. ما تنساوش ديروا j'aime الا عجبكم ال vlog، وخليو لي الاراء ديالكم حول هلسنكي، حول فنلندا كي جاتكم في التعاليق. تهلاو فراسكم.